خالتي فيك تطلعي تستني بأوضتك لبين ما اخلص شغل البيت؟ وشو بيصير عليكي اذا نظفتي من تحت رجلين مرت ابوكي؟ بتقل قيمتك مثلا؟ لا والله ما بتقل قيمتي، بس انتي حطي ايدك بايدي كمان ما بتقل قيمتك. حلو، فوق ما تزوجت ابوكي ورضيت فيه بدك يعني اخدمك كمان؟ ما بسمح لك. مساء الخير. هي بنتك انا ما عاد اتحملها ابدا. ها شو هاد؟ لك شو هاد؟ بابا سحر شو هاد الحكي اللي عم بسمعه؟ يا بابا والله كذب. شو؟ قال بدها يعني انا اخدمها، هاد حكي؟ ولك انت طول عمرك طماعة، طول عمرك طماعة مثل امك. يا بابا بس اسمعني. ولا حرف. عين الطراقة. ليندا، في شيء غريب عم بصير بالبيت. المصريات اللي حاطهم بالخزنة كل مالهم عم بيقلوا. بتعرف والله أنا حتى ذهباتي ناقصين. كنت بدي أقول لك يعني فكرتك أنت آخذهم ومتصرف فيهم. ذهباتك؟ أنت شو عم تحكي؟ العمى. مرحبا، كيفكم؟ والله مالنا مناح. خير، شو في بابا؟ ذهبات ليندا طايرين، والمصاري اللي بالخزنة كل يوم عم بيقلوا. شو عم بصير؟ والله ما بعرف. شو رأيك تتصل بالشرطة من موبايلك سحر خانم؟ ايه لازم اتصل بالشرطة فعلا. أنا كمان هيك بقول. شو هاد؟ كيف وصل هاد لشنطايتي؟ محبس عرسنا. شو هاد اللي عم بصير؟ يا بابا والله ما دخلني. من وين جايبتيه؟ أمانة صدقني يا بابا والله ما دخلني. لا الموضوع ما عاد ينحمل أبدا. شفت بسام، شفت؟ اسمعي ولك، بتطلعي بتضبي اغراضك، بتنقبري، بتروحي بتعيشي ببيت جدك، عم تفهمي؟ يا بابا ولا حرف. بتضبي اغراضك بتروحي عند جدك. يلا. يعني هاي سحر صار لها اسبوع غايبه ببيت جدها وانت زعلان كل هالقد. يعني ما بدنا هيك يعني نقعد شوي مع بعضنا؟ أنا يا مدام مالي زعلان على سحر، سحر صارت بغرفتها. أنا زعلان عليكي. أنا شفتك كيف حطيتي الخاتم بشنطايتها للبنت، مراقبك وشايفك عندها، بس ساكت وما عم بحكي ولا كلمة. بتعرفي ليش؟ لحتى رجع حقي منك كامل مكمل. كل شيء سرقتيه مني بدي رجعه، ولو كان على حساب بنتي. شو عم تحكي؟ واليوم كمان نزلت على البنك شفت حسابك كل يوم عم بيزيد، وأنا طبعا قنعتك إنه آخذ البطاقة البنكية تبعك لحتى أكتب لك نص ثروتي باسمك. مين سمح لك تعمل هيك؟ مين؟ اللي سمح لي يا مدام هو عزة نفسي وحبك الكذاب لإلي. طول الوقت لاحقتيني وعملتي لي فيها المحبة والبريئة، وكل مالك عم تظلمي هالبنت الصغيرة اللي ما لها أي ذنب. ليكها إلها أسبوع ببيت جدة، قلب البيت خرابة، قلب زبالة البيت. وهلأ يا مدام بتحملي حالك وبتنقلعي. بترجاك، لا بترجاك، أنا خرسي. أنا وين بدي أروح بحالي؟ وين؟ يلا احملي أغراضك وانقلعي. وين بدي أروح بحالي؟ ليش هيك عم تعمل فيني؟ انقلعي.